اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اصرف عنا هذا البلاء وهذا الوباء. اللهم اصرف عنا هذا البلاء وهذا الوباء. اللهم يا ربنا اصرف عنا هذا البلاء وهذا الوباء، واصرف هذا البلاء والوباء عن بلادنا وبلاد المسلمين. رب اجعل هذا البلد مصر آمنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا يا ربنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا. أما بعد، فقد توقفنا في الحديث عن ليلة القدر، هذه الليلة المباركة لها فضائل كثيرة، ويكفي بأن الله سبحانه وتعالى ذكرها في القرآن الكريم في سورتين. السورة الأولى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. وذكرها الله سبحانه وتعالى في سورة قصيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. من هاتين السورتين يتضح لنا أن لهذه الليلة المباركة فضائل عند الله سبحانه وتعالى. فمن فضائل ليلة القدر ابتداء إنزال القرآن الكريم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهذه الليلة المباركة بيقين في شهر رمضان، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. واختلف العلماء في إنزال القرآن الكريم في ليلة القدر في شهر رمضان ماذا يقصد به، فهناك اتجاهان في هذا التفسير. الاتجاه الأول ما قاله سيدنا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تفسير شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن: إنا أنزلناه في ليلة القدر، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. القرآن الكريم أنزل جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا، ثم نزل بعد ذلك منجما مفرقا على نبينا محمد في 23 سنة، 13 سنة في مكة و10 سنوات في المدينة المنورة. هذا هو التفسير الأول لقوله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. التفسير الثاني والرأي الثاني ورأي الإمام الشعبي، وهو ما ارتضاه الإمام محمد عبده في تفسير سورة القدر عنده في التفسير. قال: معنى قوله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر،
أي إن ابتدأنا إنزال القرآن الكريم في هذه الليلة، والنبي عليه الصلاة والسلام كان يجاور في غار حراء، وكان يتعبد فيه الليالي ذوات العدد، وأثناء التعبد أنزل الله عليه أوائل الوحي: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فيقصد الإمام محمد عبده في تفسير هذه الآيات بأن ابتداء إنزال القرآن الكريم كان في هذه الليلة المباركة، وفرق الله تعالى فيها بين الحق والباطل، وبداية عهد جديد في هذا العالم بإنزال الرسالة الإسلامية الجديدة على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام في ليلة القدر وفي شهر رمضان. هذا هو الفضل الأول في هذه الليلة المباركة، وهو ابتداء إنزال القرآن الكريم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. من بين فضائل هذه الليلة المباركة ما قاله رب العزة عن هذه الليلة: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. أطلق عليها ربنا بلفظة مباركة، ومعنى المباركة أي الخير الكثير. فهذه الليلة فيها خيرات كثيرة تنزل على هذه الأمة المحمدية، وأعظم الخيرات في هذه الليلة ذكرى ابتداء نزول القرآن الكريم. وهذه الليلة المسلمون جميعا يتعبدون في شهر رمضان، والملائكة تتنزل عليهم في شهر رمضان، وابتعاد المعاصي والذنوب في هذه الليلة كثيرا. من هنا سميت هذه الليلة بالليلة المباركة لما فيها من خير كثير. كذلك من فضائل هذه الليلة لفظة القدر. رب العزة كرر لفظة القدر 3 مرات في سورة واحدة، وذلك تنويها لشأن وعظمة هذه الليلة. فقال ربنا: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. فلفظة وما أدراك في القرآن الكريم كما قال ابن عباس أي أعلم الله نبيه عن فضل هذه الليلة. أما قوله تعالى وما يدريك أي لم يعلم الله نبيه عن هذا الشيء. هذا هو الفرق بين قوله تعالى في القرآن وما أدراك وما يدريك. فرب العزة أعلم نبيه عن فضائل هذه الليلة العظيمة، ولذلك لما كرر رب العزة القدر 3 مرات يحدث عند القراءة ثقل على اللسان بسبب التكرار، فجاء التخفيف في قوله تعالى تنزل الملائكة، وأصلا تتنزل أي هي فعل مضارع حذف إحدى التاءين، ويرجح حذف التاء الثانية، أصلها تتنزل فحذفت التاء الثانية وبقيت التاء الأولى التي هي عنوان الفعل المضارع. وسبب هذا الحذف التخفيف بعد تكرار الآية 3 مرات وهي لفظة القدر. أما قوله تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قال ربنا تتنزل عليهم الملائكة، أتى بالتاء مرة ثانية ولم تحذف إحدى التاءين لأنه لم يحدث تكرار قبلها، وهذا من بلاغة القرآن الكريم. القدر ما معناه؟ لفظ القدر هنا لها عدة معان تحملها فضائل هذه الليلة. القدر يأتي بمعنى الشرف العظيم، فهذه الليلة ذات شرف عظيم.
كيف ولا هذه الليلة ربنا فضلها وعظمها بإنزال القرآن الكريم فأصبحت ذات شرف عظيم. وأنزل هذا القرآن على نبي ذي قدر وهو النبي محمد، وأنزل هذا القرآن لأمة ذات قدر وهي أمة النبي محمد، فمن هنا سميت بالقدر أي الشرف العظيم، ليلة ذات شرف أنزلت على نبي ذي شرف على أمة ذات شرف عظيم. كذلك لفظة القدر معناها هو المؤاخي للقضاء أي من القدر، ومعنى القدر أي رب العزة قدر المواقيت وقدر الأقدار في علمه الأزلي القديم في اللوح المحفوظ في العلم المكنون. ولكن رب العزة يظهر ما قدره أزلا في اللوح المحفوظ على أيدي ملائكته في هذه الليلة في ليلة القدر إلى العام القادم، أي رب العزة يسوق المقادير والمواقيت والآجال والأعمار والأرزاق وكل ما يحدث في العام من ليلة القدر هذا العام إلى ليلة القدر العام القادم، رب العزة يظهر ذلك على أيدي ملائكته وينزل من اللوح المحفوظ. ولذلك سئل العلماء أحد العلماء: ربنا قدر المواقيت قبل أن يخلق الله السماوات ب50,000 عام، فما معنى القدر في هذه الليلة؟ قال: هي سوق المقادير والمواقيت على عند الملائكة. وهذا هو تفسير قوله تعالى في السورة الأخرى: فيها يفرق كل أمر حكيم، أي رب العزة يسوق المقادير والمواقيت وما سيكون في هذا العام من آجال وأرزاق وأعمار حتى يكتب الإنسان الذي سيحيا، سيكتب الإنسان الذي سيموت في هذه الليلة عند الملائكة. هذا هو معنى لفظة القدر أي المواخي للقضاء. كذلك معنى القدر في الآية مأخوذ من التضييق، منه قوله تعالى: فمن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. معنى فمن قدر عليه رزقه أي من ضيق عليه في الرزق. وهذا هو معنى قوله تعالى: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، أي فظن أن لن نضيق عليه، فهو من التضييق وليس من القدرة في قوله تعالى عن سيدنا يونس: فظن أن لن نقدر عليه. فهذه الليلة ليلة القدر ليلة التضييق. كيف ذلك؟ رب العزة في هذه الليلة ينزل الملائكة في الأرض وما يعلم جنود ربك إلا هو، فتضيق عليهم الأرض بما رحبت لأن الملائكة عددها كثير. فمن هنا أطلق على هذه الليلة ليلة القدر بسبب هذه الأمور الثلاثة. هي ليلة ذات شرف عظيم، ليلة تقدير المواقيت وتقدير المعلومات الإلهية، هي ليلة التضييق لكثرة الملائكة في هذه الليلة، فأصبح من فضائل هذه الليلة لفظة القدر. هذا وبالله التوفيق، والله أعلى وأعلم.